ما كان تروحوا على اوكرانيا. قلنا اوكرانيا الروس هكا دايرة les missiles موجهتهم ليها، قلنا الخاطرش غادي يقصفوهم. هذه عندها 7 سنين راني نقول لكم، قلنا خاطر غادي يقصفوها. ما عليناش، شدرنا حنايا؟ عاودنا ركبنا طيارة واحدة اخرى من موسكو لهذيك كالينينغراد. جينا داخلين لهذيك كالينينغراد ما خلاوناش ندخلوا، خاطر عليها كيما نقولوا هذيك كالينينغراد منطقه كيما نقولوا ما عندكش بيت دير فيها انت، راك فاهمني، كدا صغيرة وجاية حدا l'Europe. ايا درنا لهم هذيك تاع مهبل مع كان رمضان ومنا ومن هي، قلنا لهم رانا صايمين وبيديروا معنا ال racistes، وقعدنا غير شكرتوا عليهم، جبنا وحدين يهضروا anglais. ما عليناش، خلاونا خرجنا. ونزيدكم في الروس، الروس كاين غير قريب 4 سوايع تاع الظلمه، الاخرين كاع ضو، كاع ضو تاع شوله، كاع ضو، كاع ضو، كاع نهار ضو، ما كاينش كاع هكا زعما تاع شوية تاع ظلمه، ولا عندهم غير 3 سوايع ونص تاع ظلمه تاع الليل. طيح الليل على 10 تاع الليل ويعاود.